Les parfums Mark and Spencer à 10 pounds, certains sont top. انا j'ai essayé une fois Mark and Spencer، ما عجبنيش. Zara ما عجبنيش. وعلاش ما عجبونيش هاد les deux marques؟ عندهم ال dry down تاعهم، ال dry down كي ينشف، كي البارفان خلاص ينشف، ريحه تفكرني في هذوك الروايح تاع الجزائر تاع الرجال، je sais pas، واحد l'odeur هكا، j'aime pas هذيك l'odeur، هذاك dry down، I don't like it. شغل something wrong كي ينشف، الريحة bizarre، الريحة شغل تاع البرغاموت ولا قارص، je sais pas. Voilà. C'est quoi niche؟ Alors j'ai fait un live البارح، درتو راهو في اليوتيوب، هذا غير على les parfums. Je sais pas est-ce que vous l'avez vu ou pas, le live تاع المره اللي فاتت، تاع je sais pas, avant-hier, je me rappelle plus وقتاش درنا ال live. C'était avant-hier, je pense. En tout cas, je l'ai posté sur YouTube et هضرنا على les parfums وهضرت لكم على les parfums niche, c'est quoi la différence مع designer. J'ai tout expliqué. Designer, c'est generic perfumes كيما Dior, Chanel. Donc c'est pas un parfumeur, c'est-à-dire que la compagnie, elle n'est pas dédiée à 100% les parfums. يخدموا du prêt-à-porter, en même temps يديروا les parfums. Mais par contre, niche brands يخدموا غير les parfums. Et je vous ai même donné quelques exemples de parfumeurs اللي داروا la marque تاعهم، كيما Annick Goutal par exemple. Annick Goutal ما هضرناش عليها في ال live المره اللي فاتت، هضرنا على Memo Paris. Annick Goutal تانيت elle a fait sa propre ligne de parfum, sa propre marque, et pourtant elle a commencé comme actrice، خدمت plusieurs خدمات، mais مع الاخر جات ولات دارت les parfums، خدمت مانكان، خدمت شطاحه، خدمت بزاف عفايس. D'ailleurs هذاك le parfum تاعها، la collection اسمهم The Geraldines، هذوك les Géraldines هذوك c'est parce que هي كان اسمها Géraldine كي كانت تخدم في le milieu de la nuit à Londres, quand elle était venue à Londres، كان جات لندن. Et le petit nœud هذاك يديرو في les flacons تاعها، c'était une référence aux boîtes de chocolat parce qu'elle travaillait chez son père. عبالكم راني نشوف واش نسيت. Il y a une bague qui manque parce que j'ai ramené une bague، تفكرتها مع الاخر، ما درتلكمش la bague تاع هاي ليك. جبت هاد la bague, je l'ai complètement oubliée، شريتها Portobello هادية. لي شفاو عليها، اللي كانوا معايا في ال vlog شافوني كي شريتها في ال marché في الطابلة. J'adore, ça fait très gémeaux. En plus, avec le maquillage et tout, je trouve que c'est ما تصورت même pas بال light باش ندير. Dommage. لازم تشعل شويه قسم ناخد تصويره. هيا ما ديريهاش بيا please، même pas 2 دقائق. صح، la référence. Oh, pourquoi j'ai parlé؟ وما تصويره واحدة فهمتو. استغفر الله يا ربي، جاني كلشي مكحوس اليوم franchement. La référence de la veste, je vais la publier demain sur ma story sur Instagram, sinon je vais la mettre مع la vidéo quand je vais upload la vidéo. Mais je l'ai acheté هذه العام اللي فات, just to let you know. شريتها العام اللي فات parce que العام اللي فات اللي خرجوا la tendance, mais انا العام اللي فات كنت سمينه، كنت نشري على بالي واش كاين tendance، واش كان حيكون العام الجاي. كي نشوف حاجه خرجت وعلى بالي بلي حتكون tendance, je l'achetais. C'est pour ça العام اللي فات لبست هاد les pulls هادو تاع العام اللي فات، هذا شريتو العام اللي فات. هاد العام Other Stories عندهم le même marron chocolat, mais هاد le beige, c'est العام اللي فات. Je vais essayer de trouver le reçu ولا نوريه لكم. Je l'ai acheté l'année dernière. Et même هذاك le pull, كاين واحد le pull, كنت سمينه شويه, لبست واحد un pull rose vert militaire. هذوك تاني le même style, c'est la vibe bohémienne romantique. هذيك la tendance اللي حتكون. وهذوك شريتهم عند H&M, le rose مع le vert militaire, c'était H&M, mais العام اللي فات encore une fois. Mais انا comme عندي l'application نقدر نجبد لكم الوسمو. Merci Sally, merci ma chérie. سالي مسكينه, merci beaucoup سالي. راني بديت نطفى. كنت نهضر هضره ونسيت, ما كملتش. Non, en tout cas, قلت لكم هذاك le petit nœud sur les flacons تاع Annick Goutal, c'est en référence. Merci Sally, merci beaucoup ma chérie pour les fleurs, merci, merci. Donc c'est en référence aux boîtes de chocolat, le nœud تاع les boîtes de chocolat, parce qu'elle travaillait chez son père avant et son père vendait du chocolat de luxe. كان عنده une boutique de chocolat et du coup كانت هي دير les petits nœuds في les boîtes, elle aidait à faire les petits nœuds في les boîtes. Donc c'était ça le nœud هذاك اللي يجي في, toujours il y a un petit nœud في les flacons تاعها Annick Goutal. Moi j'adore Annick Goutal. D'ailleurs même نخليو معليش une autre fois. خساره ما كملتش باك هاد les ongles باش تشوفوا, mais je pense pas que je pourrais les garder غدوه هكايا pointus. Je peux pas faire les mains complètes parce que هكذا مع بنتي ونروح نغسل الماكياج. Oh là là, طوال بزاف. انا ما نحبش طوال هكذا. انا كي موفا ندير تفارتيه jamais نديرهم طوال هكذا. نحب نديرهم يبانوا طوال بصح هما ماشي طوال, parce que انا صبعتي طوال. نديرهم قصار pointus يبانوا طوال. الناس يقول لك اه دايره les ongles طوال. هي non, انا دايرتهم قصار pointus. D'ailleurs اللي ديرهم تعرفني, نروح غير عندها. وهذيك ولدت وراحت من الخدمه. كي رحت la dernière fois رحت لعندها, c'était pas du tout la même chose. رحت عند الاخرى صاحب la collègue تاعها, ça va pas, ما عجبنيش كاع خدمه. الاخرى اللي راحت هي المليحه, كانت تعرف. نقولها short pointed, تقول لي yes I know, طق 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 ديرهم لي. Donc كي ندير هكا ما تشوفيش كاع تفارتين, ما عنديش, نبان ما عنديش تفارتين. وهكذا يبانوا طوال parce que انا صبعتي طوال. شوفوا صبعتي, صبعتي طوال malgré que يديا صغار. انا ماشي خبار, شوفوا par rapport ال corps ديالي. بصح في الانستغرام يبانوا يديا كبار وانايا في الصح يديا صغار. D'ailleurs الناس كاع يقولوا لي يديا صغار صغار. نحي هذا, je peux pas garder هنايا les ongles, non, pas en ce moment en tout cas. انا j'adore, c'est ma signature, les ongles rouges pointus. هذيك هي la signature تاعي. راحت لي la signature, pas pour de bon, راحت لي هاد الايامات. En tout cas, je vous laisse les filles. نروح نغسل المكياج, je vais dormir, me reposer parce que je me sens vraiment très fatiguée. Il est 23h20 minutes. هذاك هو قريب midnight. Yasmine, même sans lumière, tu es très belle, le make-up est parfait. Merci ma chérie, j'espère que تشوفوه. انا parce que تقلقت كي je sans lumière, c'est pas très flattering, let's say. Merci pour cette créativité. Merci beaucoup Yasmine, ربي يحفظكم. Merci beaucoup pour toutes les personnes اللي دعموني, اللي كتبوا لي les commentaires sur YouTube. S'il vous plaît, دعموني باش هكذا parce que شوفوا انا هاد الايامات راني نشوف لما يسرقوا لي الهضره تاعي, mais انايا j'ai décidé ما نزيدش نهضر عليهم. كي تبعت ما زيدش تبعتوهم لي, même تهضر تعاود copie واش قلت. هي she is a copy, she's not me and she will never be me. هو he's a copy, parce que دوكا دخلوا même رجال في la compétition. هو he's a copy, he's not me. هو باين بلا يكوبي parce que يهضر هضره مع هضره واحده اخرى, ça match pas. شوفوا, quand une personne تهضر هضره وهضره واحده اخرى ça match pas, it doesn't match the vibe, it doesn't match their life, it doesn't match their aesthetics. So don't worry, يجي نهار وين يبانوا. Et surtout, surtout en astrologie, العام الجاي هذا جانفي ان شاء الله زحل راح يبدل بلاصه, نبتون راح يبدل بلاصه فيفري واقيلا, je me rappelle pas. En tout cas حتى من جانفي حتى الاوت و les planètes يتبدلوا, les grosses planètes, un changement radical. هاد الوقت اللي راهو جاي من 2026 وطلع, ديروا في بالكم بلي هاد les copieurs ne vont nulle part. Just be yourself and let me be myself. ما تبعتوليش pour que je m'énerve pas. J'ai pas envie de leur voir, j'ai pas envie de les voir. ما نحب نشوفهم، ما نحب نسمع واش قالوا، خلوهم يهضروا. هما راهم يطلعوا بال fakeness parce que علاش؟ Déjà نبتون راح يبدل البلاصه. نبتون كان في الحوت. الحوت هو ال illusions. هو علاش حنا كي نقولوا الحوت dreamy والخيال، كانوا الناس كاع في الخيال عايشين في السنوات الماضيه. وهاد ال social media كان نفس الشيء، كان خيالي، كان كل شيء يبيعونا الخيال، يقول لكم انا عايشه la belle vie، انا عايشه هكذا، وهي تطلق، هي الحاج المشاكل ماشي كاع صح. يجي يوروا لكم une vie qui n'existe pas. حنا اللي كنا نقولوا la vérité ما كناش نبانو parce que ماشي وقتنا هذاك. هذاك الوقت تاع الخيال، تاع ال illusion، تاع واحد يجي يهضر هضره ماشي تاعو ويبان بها وهي ماشي تاعو parce que it's not real life. دركا زحل ونبتون كاع ينتقلوا لل Aries اللي هو bélier، اللي هو القوة، اللي هو الصرامة، الجدية، العمل. زحل هو تاني تاع العمل والصرامة والجدية. دركا الناس لاحين يبانوا لي صح يخدموا ولي صح عندهم الهضرة، والناس راحين يبداو يفطنوا، يولي يقولوا شكون لا يهضر هاد الهضره. يبان لهم هذاك بلي راهو ماشي هو اللي ماشي الهضرة تاعو parce que يشوفوا بلي ça matche pas، يبداو يتفتحوا بالعقل. هي تبان بلي ماشي هضرتها parce que كيفاش انت درتي formation وتسكني في البرج بوعراريج؟ وين قريتي la formation؟ وين قريتيها؟ في جبل كوكو؟ وين درتي la formation هذه تاع les parfums؟ T'as pas fait de formation, ne mentez pas. ما تكذبوش، قولوا بلي je me suis inspirée de مورينا. ماشي عيب، نتوما تحسوها عيب parce que I am your idol, sweetheart. انا على بالي je suis votre idole اللي راكو تكوبيو فيا. Je sais, انا je le sais et j'admire myself, I admire myself, I reached this point. دوكا هذا زحل راح يبين بلي انا original، انا l'original وانتوما my copies. Wait for it, just wait. استناو منا ل quelques années parce que ماشي تمتم يبان لي فيه. بلا عقل بلا عقل، منا على 10 سنين جايين، كيما كنا في 2014 لحقنا 2026، وين كانوا وين ولاو، من 2026 ل 2030 و 2032 وين راهم، وين راح يكونوا. عصر الجدية والعمل والعلم والمعرفة، ماشي عصر التفاهة. عصر التفاهة انتهى، عصر الخيال ينتهي ببداية السنة 2026. خلاص ما راح يكون حدا fake اطلاقا. الناس يولوا يحبوا la vérité. زمان حنا اللي كنا نهضروا la vérité ما كناش نبانو. انا هدا وين فهمت. انا كنت نقول علاش الناس ما يحب الوقت. زحل ونبتون كاع كانوا في منطقة تدعم الخيال، تدعم الناس، تخليهم يحبوا يتخيلوا. هما يحبوا يشوفوا الدراما، يحبوا يشوفوا هذيك تجي تبكي لهم، زعما انا الناس كاع قالوا لي مش راح تنجحي، ومن بعد انا رحت لقطر ونجحت ودرت واستثمرت في العقارات ودرت ودرت. وين درتي العقار؟ واش الخيال هذا تبيعوه في الخيال؟ كاين كش واحد يروح هكا du jour au lendemain؟ لا talent لا rien du tout, ni rien, rien, y a aucun talent, rien du tout, à part le talent de l'hypocrisie peut-être, rien de plus. Donc tout ça, c'est الخيال، وهذا الخيال ما راح يكون، خلاص راح ينتهي مع انتهاء السنة. ديروا له bye bye الخيال، bye bye هذاك ال viral. زعما يقول لك هاد la vidéo راحت virale. واش ما كاش viral دوكا؟ ما كاش viral دوكا، ما كاش كاع ال viral. كاين العمل والجديه، الحمل، الخدمه، كاين ال power، كاين اللي يجيب عنده، اللي عنده في الراس يحط، اللي ما عندوش ما يحطش، يرقد. اللي ما عندوش يرقد. نقول لك ماشي يرقد، يرقد، باش تفهميها bien، يرقد. اللي ما عندوش هنا sleeping, sleepy beauty. This is it. C'est pour ça انا مانيش مقلقه. دوكا نخليهم يكوبيو كيما يحبوا. انا I don't want to see them. انا want déjà بلوكاوني. هذاك بلوكاني، هذاك اللي يسرق لي في الهضرة تاعي، هذاك يجي يحكي على الجزيريات وهو مزوج مع وحده ماشي جزيريه. تهضر عليا انايا دزيريه، انا نهضر على روحي parce que انا déjà مرا، انا نعرف روحي، انا كي نمد les expériences انا parce que جازو عليا. انت كي تهضر بصفتك ماذا؟ بصفتك انثى مزوجه مع راجل، لكن ما فهمتش. déjà انت عندك كتافك هابطين تاع الانثى، الانوثة الطاغيه. انا نقول لك اقسم بالله غير عندك انوثه. انا حبيت نقول لك mais دوكا ميزتك ميزتك. بعتولي شحال من خطره les abonnés. Le plus important دانيتا les filles، متكتبوش اسماء. Le plus important, c'est que les abonnés فاقوا. زمان ما كانوش يفيقوا، زمان دوكا فاقوا. Déjà ça a commencé، les abonnés كاع يجوا فايقين. عندي وشنو deux catégories d'abonnés. كاين l'abonnée اللي تحبني وتجي تقول لي مورينا شوفي سرقولك، مورينا شوفي، وتغيدها تغيدها عمري انا نغيدها، تقول هذه l'abonnée اللي تحبني. وكاين واحدة اخرى اللي على بالها بلي سرق لي وعلى بالها بلي هدرتي، بصح comme ما تحبنيش تروح دير له like ليه ودير له repost وتدعمه هو parce que هو ما تغيرش منه. هذه كاينه بزاف عند النساء، تدعم ال concurrent ديالك ولا اللي يسرق لك باش تطفيك parce que تكرهك باش ما تزيدش. بصح حنايا لكم بالمرصاد، لكم بالمرصاد. نتوما تدو وانا نزيد نخرج parce que انا j'analyse، انا toujours نقعد ناناليزي في la situation، ناناليزي les couples، ناناليزي العباد. انا جيراني ناناليزيهم، جيراني ما عندي حتى علاقة معاهم، ما نقصر. هادو par exemple الجيران هادو نعرفهم لي هنا، بصح ال building اللي منا ما نداصرهمش، ال building منا بصح نعرفهم كاع، نشوفهم في الطريق وكي نشوفهم نميزهم. كي نكون قاعدة في البالكون نشوف كيفاش تهضر مع راجلها. Des fois ما يشوفونيش بلاني تماك، نشوفهم كيفاش يهضروا، كيفاش يدير لها، كيف نميز. انا نميز ماشي parce que نسرق، ما نسرقش انا، ماشي كيما نتوما. انا نميز، نقعد نشوف. تعلموا تاناليزيو. بالك que في الاخر تاعك في la carte natale tu es la voisine qui porte. Non, pas du tout. انا ما نحبش نحسد، انا نقول الله يبارك، الله يرزقنا بالمثل. Toujours هكا انا نقول يا ربي رزقنا بهاد الحاجة هكا. كي نتشهى حاجه، généralement ما نتشهاش. Généralement, j'ai tout ce que je veux. Généralement, j'ai travaillé pour avoir tout ce que je voulais, généralement. Donc côté argent مازاني بعيده، هذا ما كان. بصح tout ce qui est هكذا relation ندي واش نحب toujours انايا، parce que ما نكذبش وما نخدعش، ندي واش نحب، that's it. ما نخدعش ما نكذبش، هذه هي، هذه لا هذه هي l'astuce quoi. Mais après, côté argent et tout, مازال ما لحقتش، مازالني ما وليتش مليونير. هذا هو الهدف اللي قاعد لي برك، نولي مليونير، هذا ما كان. ان شاء الله يا ربي، pourquoi pas un jour. هادوما c'est des millionnaires، تشوف فيهم غير بالدراهم top top top، هذا ما. بصح نشوف la manière كيفاش راجلها يهضر معاها، est-ce que يحبها. نشوف انا كي نشوفهم، انا كي نشوف عباد هكذا كي يكونوا جايزين في ال parc نشوف العباد نميزهم، est-ce que هذه تحب راجلها ما تحبوش، هو يحبها اكثر هي ما تحبوش. نفيق، انا نحب نعرف ناناليزي. D'ailleurs علاش؟ Parce que ال birth chart تاعي ascendant scorpion، يحب بابك. شوفي، عندي ascendant scorpion، عندي Mercure en vierge، déjà غير هادو. عندي الجوزاء في البيت الثامن اللي هو Mercure تانيت spiritualité. عندي le 11، le 11 c'est old soul. تسمى انا عشت ال un، عشت ال deux، عشت كاع les numéros تاعكم كاع كيما راكم. انايا يقول لك زعما old soul، زعما جيت من ال passé، عشت numéro 1، 2، 3، 4، 5 باش لحقت ال 11. ال 11 هو الاخراني، انا لحقت حتى لتماك. Imagine master number، عشت كاع، على بها نعرف بلا ما نعيش. Des fois نعطيك un conseil على حاجة انا jamais عشتها و jamais شفتها، نعطيك un bon conseil على الحاجة هذيك parce que I am a master number 11، that's my number. شغل هادو كاع عندي، it's my identity. You cannot copy an identity، you can copy just هكذا a visual of my identity، ماشي myself. You cannot be me. Et le 12, c'est quoi? C'est 3. Le 12, c'est 3، 3 energy. Le 3 يضحك يضحك de nature. كي يزيد هكا كي يكون صغير يكون هو يضحك. C'est une personne très comédienne كيقولهم comique. Et tu dois travailler dans la communication, télévision, les réseaux sociaux، لازم تبان. Le 3 يخاف من هضرة تاع الناس، يخاف الناس واش يقولوا عليه. بصح هي لازم، non, le 3 لازم ما يخافش من الناس يهضروا عليه، واش يقولوا عليك tu t'en fous. Le 3, tu t'en fous، لازم تولي tu t'en fous. Parce que علاش؟ شوفوا A B C A B C 1 2 3 3, c'est la communication. C, comedian, communication. هذه هي. عندكم هاد les deux aspects. وشنو عندكم؟ هاد ال problème تاع تخاف الناس واش يقولوا عليك. هذه العفسه بزاف عندهم 3 et j'ai remarqué 3 يخافوا. واش قالت عليا هذه؟ لا لا، ما نبانش، نخاف تقول عليا هكذا وهكذا. كي يحطوا روحهم في les réseaux يخافوا واش الناس واش يقولوا عليهم، يخافوا les commentaires، يخافوا. شوفوا par exemple scorpion ascendant، واش عنده حاجه scorpion ascendant tellement que هي شوف علاش l'astrologie elle est très importante, parce que la scorpion ascendant حياته كاع والناس تجوجي فيه. هذا هو scorpion ascendant. اللي عندهم طالع ascendant، الطالع. واحد كتب لي message قال لك شنو الطالع هذا؟ وين طالع؟ وين طالع؟ وين راهو طالع العقرب؟ وين راهو طالع؟ وين رايح الطالع؟ C'est ساعة الولادة، يعني وقتاش زدتي exactement، الساعة تاع الولادة. روحوا l'Astrothème، قلت لكم y a un site website Astrothème، تحطي ساعة الولادة، مكان الولادة، la date de naissance complète، يعطيلك le ciel astral ديالك نهار زدتي. كاين même Evozen, je pense Evozen, mais هذاك Evozen j'ai pas testé, to be honest. شفت وحده en français parce que c'est en français, mais انا je préfère هذا تاع l'anglais, Astrothème, c'est le meilleur. يعطيلك les vraies planètes. Après انت تشوفي la planète هذه واش معناتها، هذه واش معناتها، هذه واش معناتها. تبعي les lives، شوفوا، حوسوا، je sais pas، هكذا حتى vous allez apprendre. ChatGPT يعطيك the wrong, wrong, wrong. على بها كاين بزاف بنات يقول لك non, moi je suis sagittaire, ascendant sagittaire, mais j'aime pas هاد le maquillage. Déjà انا ما قلت لكمش راح تحبي هاد ال maquillage. Déjà généralement ما يعجبكش le maquillage، باش نتفاهموا، parce que it's your opposite. L'ascendant تاعك c'est ta personnalité اللي ما تحبيهاش، اللي راهي مخبيه. C'est la personnalité تاعك اللي ما كيش حابه توريها، وهي تباني بها بصح انت ما كيش حابه توريها. Naturellement كي تزيدي ما تحبيش تبينيها، تحبي تباني le signe solaire تاعك. Mais لو كان تخرجي la personnalité تاعك تاع l'ascendant, tu deviendras une diva, tu deviendras peut-être connue, peut-être icon, you become someone special. That's your secret weapon. هذا هو le secret تاعك، السلاح تاعك تاع الدنيا هذه، باش تنجحي، باش تباني différente، باش تباني ماشي كيما الغاشي. كي تقعدي في la zone تاعك تاع ال confort تقعدي normal، ما تزيدش تبان، ماش راح تباني، تقعدي simple. Mais تسيي ال make up تاعك تاع l'ascendant ولا تاع Vénus, amazing. Et je vous ai déjà expliqué le signe, l'ascendant, c'est le make-up généralement de tous les jours, à mon avis. هذا ça reste mon avis, hein. مش تحتاجيها، انا اللي نخمم هكذا. L'ascendant, c'est le make-up de tous les jours pour moi, parce que c'est comment les gens t'aperçoivent هكذا. Et le Vénus تاعك, c'est le maquillage تاع dates، تاع la scène. الا تحبي زعما تطلعي في la scène، زعما tu es actrice، هذاك هو le caractère que tu dois adopter pour to be successful في la scène، في الخدمه، في tout ce qui هكذا, en amour. Voilà, parce que Vénus, c'est l'amour, c'est l'argent. Donc là, j'ai deviné l'argent, amour, c'est ma relation amoureuse et travail. Donc tu dois appliquer ce genre de make-up à peu près. Et pour tous les jours, c'est le signe ascendant. Le signe solaire, c'est un truc هكذا, je sais pas. Tu peux le tester, oui. Maintenant, tout dépend avec le degré aussi. Le degré, c'est très important. Parce que le degré تاعك، إلا انت زايده زعما le 29، زايده le 23, déjà راكي في ال cusp، ولا le 22, tout dépend de quel signe on parle. زعما le 22, je sais pas, septembre. Le 22 septembre, je pense que راكي في ال cusp. شغل راكي رايحه لل balance وراكي مع vierge، راكي entre les deux le 22. Mais le 22، لو كان تروحي تضربي طله في la carte natale تاعك وتحوسي على le degré، اذا كان عندك le degré 5 تميلي لل vierge. اذا كان عندك degré زعما نقولوا 29، 30 ولا je sais pas 27، تسمى ال degré عالي، معناتها تميلي لل balance. Donc tout dépend انت وين راك حتميلي, plus le cusp, parce que راكي déjà في الحدود. Et même هذوك اللي زايدين, par exemple تقولي لي وحده تقول لي: "Moi, je suis scorpion", mais كي تشوفيها ما تبانش scorpion. D'ailleurs كاينه بزاف les réseaux sociaux يقول لك انا je suis scorpion, mais ما يبانوش scorpion. Elle force le côté scorpion. صبغ شعرها كحل, mais ça va pas, elle a pas la vibe d'une femme scorpion, tu vois. On a vu plusieurs phénomènes sur les réseaux sociaux, on va les appeler des phénomènes sur les réseaux sociaux, des influenceurs et des célébrités, on va dire, تاع الجزائر. Elles n'ont pas le côté scorpion quand tu les vois. Elle n'a pas هذاك le côté mystérieux. Elle force. On voit qu'elle force. Sûrement que لو كان تربط عليها تلقايها زايده في la fin تاع novembre, donc la fin تاع novembre تلقايها زايده le 19 ولا le 18, 19, 20, 21, je sais pas. La fin, vers la fin تاع le signe du scorpion. En plus تحوسي على الاخر تاعها تحوسي على le degré تلقايها بالك 5, plutôt تلقايها 29 ولا تسمى رايحه sagittaire, parce que بالك elle paraît plus sagittaire que scorpion. Et si elle adopte peut-être le style تاع اللي موراها بالك يبان عليها خير. Et aussi, très important, l'ascendant, parce que l'ascendant هو الصح ماشي كاع le signe solaire, l'ascendant. D'ailleurs, tout dépend de votre ascendant. هاد le janvier كي يدخل زحل في البيت الأول اللي هو الحمل, bélier, en plus l'année universelle 1, هاد l'année universelle 2026, 2025, c'était l'année universelle 9. هاد العام ما كانش واحد فينا ما صرالوش, parce que c'est une énergie générale. Quand on parle des énergies تاع la numérologie, hein, le numéro universel كي نحسبوه 2025, c'est 9. 9, c'est la fin d'un cycle, donc il y a eu un cycle avant. Le 1, c'était il y a 10 ans, il y a 9 ans de cela. ودوكا رانا داخلين في un nouveau cycle. C'est pour ça qu'il y a كل حاجة وخلقنا كل شيء بمقدار. ربي قال هكذا سبحانه كل شيء بمقدار. علاش ربي هذا العام janvier كي زحل راح يبدل, Neptune راح يبدل, Uranus راح يبدل, Pluton بدل, Jupiter يبدل في الصيف كاع يبدلوا بلاصه كاع راح يبدلوا بلاصه. زيد en plus numéro 1, donc début d'un cycle. C'est incroyable comment c'est fait هكذا بالدقه. هاد الدقه هذه ماشي هكاك برك. هاد الدقه ما تقدرش تكون دقه هكذاك برك جات من عند ربي هكذا شغل مغنشقه شغل عبد دارها. Impossible لو كان ماشي ربي اللي حرك هاد الكواكب بمقدار على بالو بلي هاد العام 2026 اللي حيصرا changement, pas avant. وتلك الايام نداولها بين الناس. بابا كان toujours يقولها لي هذه وتلك الايام نداولها. هاد les dernières années, c'était pour quelques personnes. دركا خلاص دوكا d'autres personnes vont bénéficier. Just to let you know, sweetheart, it's another type of people, another version. ناس جدد راح يطلعوا ناس جدد راح يبانوا. A new vibe, it's coming, a new vibe, la vibe تاع la réalité. خلاص l'illusion هذيك illusion تاع ال Pisces, it's finished. دوكا it's a new era, a new era for 20 years. واحد 20 ans راح تكون la vibe هكذا. Il y aura des changements, bien évidemment, au milieu, parce qu'il y a plein de planètes qui vont changer de trucs. Donc, هاد العام 2025, beaucoup de personnes ont perdu des amitiés, ont perdu des relations, ont perdu un travail, ont perdu des personnes qui كانوا يحبوهم, des habitudes aussi, peut-être. Ils ont perdu un truc. اللي على حساب la maison وين هاد le changement, il les a affectés. Dans quelle maison? كيما فهمتكم la dernière fois. فهمتكم les maisons, فهمتكم كيفاش تعرفوا واش من البيت الاول وشنو هو البيت الثاني وشنو هو البيت الثالث. فهمتكم كلش la dernière fois. Donc دوكا j'espère que تعرفوا, mais j'ai pas gardé le live, malheureusement. Donc oui, énormément. Donc c'est parce que علاش déjà même en astrologie chinoise, avec tout est relié, سبحان الله, سبحان الله. L'astrologie chinoise, c'était quoi? C'était l'année 2025, c'était l'année du serpent, الحية. الحية تبدل ال skin تاعها. هذا العام كاع بدلنا ال skin, كاع بدلنا la peau, كاع بدلنا notre attitude peut-être. كل واحد وين قاسو, which house it affected you, it depends. دوك انتي واش من ال house قاستك؟ في البيت الاول اللي هو الانا, اللي هو الشخص, اللي هو ال physique. كاين يديروا régime parce que البيت الاول تلقاهم شيانو هذا العام. ماشي c'est pas هكذاك random, it's not random. كاين عباد ما يعرفوش, يعرفوا غير يهضروا, هذوك لي بلا يتشاتشيو بزاف, ما عندهم والو في الراس, la tchatche. هذوك يعرفوا غير شيان, واش دارت, واش دار. ما تحاولوش تفهموا واش كاين, est-ce que كاين la maison الاولى, est-ce que تقاست. L'astrologie, my darling, it's astrology. Imagine تقيسك في البيت الاول. البيت الاول c'est physique, your body, الانا, شخصيتك انت, الناس كيفاش تشوفك. كي يقيسك في هذاك البيت واش يصرى؟ تغير في الشخصيه, تغير physique. Donc peut-être كاين يديروا la chirurgie esthétique, كاين elles vont perdre du poids, كاين اللي elles vont changer de style vestimentaire. C'est un changement في الانا, في الشخصيه, فيك. البيت الثاني هو بيت المال. كاين اللي قاسهم البيت الثاني تبدلوا, المدخول تاعهم تغير, بالك بدلوا خدمه, بدلوا la façon كيفاش يدخلوا دراهم. كاين اللي كاين يدخل دراهم من جهه واحده ولا يدخل من زوج جهات ولا يدير two jobs. كاين اللي كان عنده two jobs ولا one job. كاين اللي بدل sa façon كيفاش يشوف الدراهم, كيفاش يتعامل مع الدراهم. Tu peux pas savoir exactement ce qui va se passer, c'est impossible, mais tu connais la vibe وين راح تقيسك. En général, le thème اللي راح يقيسك, c'est quel thème? Le thème تاع l'argent, le thème تاع الشخصية, le thème تاع الإخوة, numéro 3, la communication, comment tu communiques. Peut-être que tu vas commencer les réseaux sociaux, peut-être que tu vas commencer la télévision, une émission, peut-être que tu seras connu, peut-être que tu vas changer. هكذا الإخوة وال communication. خواتاتك بالك تبعد عليهم, بالك تقرب منهم. La façon de communiquer تاعك تتبدل. البيت الرابع الوطن الأم. Parce que la maman صار حاجة, تمرض منا ولا تبدل بلاد. الوطن هو الأم, الوطن, تبدل بلاد. Tu vas changer de pays quand c'est la quatrième maison. Et ainsi de suite. Ainsi de suite. Donc, it's not random. كل شيء بمقدار وخلقنا كل شيء بمقدار. ربي خلق هذا العام 2026 numéro 1, بدايات, راح يكون بدايات, والنهايات اللي صراو هذا العام 2025 مازال يكملوا parce que التأثير يبقى parce que c'est des planètes lourdes, mais يطولوا باش يبدلوا. كي يجي هذيك la planète, كي تدخل كاع تحسوا روحكم pas bien, vous allez vous sentir mal, vous allez vous sentir épuisé pour rien du tout et vous allez pas comprendre وتقولوا سحور, ضربوني بالعين, وهي كاع la planète راهي قاستكم parce que كاع راكم فشلانين. C'est الثقل parce que العين والسحور كي تقراي قران يروحوا. كي تقراي قران, الذكر والقران والصلاه يروحوا لك, impossible يقعدوا. Donc واش يبقى؟ يبقى التاثير تاع الكون, تاع الكواكب اللي خلقهم ربي, اللي يضل يحلف بهم ربي. This is so true. This year I lost weight, changed my religious beliefs. Tu vois, exactly. Donc sûrement كان عندك déjà une planète في البيت الثامن ولا البيت التاسع, je pense, هو les religions. البيت التاسع c'est la philosophie, c'est la religion, c'est هادوما السفر. Donc tu voyages, donc soit tu voyages physiquement ou tu voyages spirituellement aussi. Parce qu'il faut comprendre les choses des deux, les deux sens, dans les deux sens, ماشي غير un seul sens. Dans les deux sens. هذه هي. Donc numéro 1 العام الجاي, les beginnings. Après تزيدي تحسبي ال numéro تاعك انت personnel, زيدي تلقاي personnel تاعك وشنو. زعما عندك ال un وزيد persona تاعك ال un. Sûr بدايات, sûr une nouvelle vie, الحمد لله, une nouvelle vie. Non, ماشي ال numéro تاعك وشنو, ماشي هكا تحسبي personnel, تحسبي ton numéro personnel تاع العام, parce que كل عام عندك un numéro. انت العام تاعك تاع حياتك هذاك وحده, تاع l'énergie تاعك وحده. Après عندك ال numéro تاع وقتاش le chamboulement تاع حياتك, وقتاش يصرا. عندك deuxième numéro اللي هو l'année وين يصرا تاني un autre chamboulement. يقدر يكون عندك deux années différentes, ماشي كيف كيف, يقدروا يكونوا différentes, يقدروا يكونوا la même chose si c'était puissant, يقدروا يكونوا la même chose. Après عندك numéro personnel, عندك numéro monthly personnel تاع الشهر, عندك تاع le jour. It's a long story. عندك ال numéro هذا واش فيه plus, اللي عندها numéro زعما يخرج لها 33 ولا اللي يخرج لها 32 ولا اللي يخرج لها par exemple, OK, زعما نقولوا 5, اللي عندها 5 pur زعما كي تكالكولي يخرج لها 5. كاين اللي كي كالكولي يخرج له 32. 32 c'est 5, 5 5, c'est la même chose, بصح c'est pas la même chose. 32 عنده une énergie spéciale و 5 pur عنده une énergie spéciale. Le 5 pur ياخد les caractéristiques تاع le 5 pur, بصح 32 ياخد les caractéristiques تاع le 3, تاع le 2 et تاع le 5, mais dosage يكون différent. شحال ياخد منا, شحال ياخد منا, شحال ياخد منا, هذيك it depends. يا ودي خليهم هذوك اللي يهضروا على اللي يسرقوا ال sujet يكملوا يهضروا في هذا ال sujet. Franchement قريت 4 كتابات ومازال ما فهمت. 4 كتابات, 4, وكل واحد كيفاش يحكي. Tellement كاين بزاف لي كاين بزاف هضره فيها بزاف. هذه c'est une philosophie فيها بزاف هضره, ما تقدريش تعرفيها هكذايا, شغل كاين بزاف. ومازال ما كملتش parce que عندي شحال مانيش نقرا بزاف كتابات هاد الايامات. Ça fait longtemps, ça fait un bon moment que je ne bouquine plus, mais bon, عندي des périodes هكذا في الشتاء هكذا يجوا الايامات قصار, نهارات قصار. C'est très difficile pour moi de gérer ma journée, to be honest. Ils vont jamais nous faire comprendre comme toi. على بها il faut vraiment الناس يفهموا, لازم يكونوا fidèles à leur personnalité. Ils doivent vraiment chercher leur personnalité parce que chaque personne ما كانش اللي ما تقدرش وما كانش une personne qui ne peut pas briller. On peut tous briller, mais كل واحد وين عنده le point fort ديالو. Tu dois juste chercher ton point fort et le perfectionner. That's it. Work on it. You have something. هادو لما يكوبيو فيا عندهم ما عرفوش يحوسوا parce que لاتين يكوبيو, parce que c'est plus facile pour eux de copier que de chercher. لو كان يبداو يحوسوا تلقى déjà اللي تكوبيي par exemple ال physique تاعي, ولا تكوبيي شعري, ولا تكوبيي الماكياج تاعي, ولا تكوبيي حوايجي, تكوبيي la taille, تكوبي. لو كان زعما تحوس على l'ascendant تاعها والفينوس تبدل complètement, بالك ما ديرش كاع كيما انا. لو كان تبدل بالك تخرج عليها خير لو كان تحوس على روحها ويخرج عليها الميك اب تاع la personnalité ديالها, تاع ال numéro ديالها, يخرج عليها le style vestimentaire تاع l'astrologie, تاع le signe solaire ديالها, le signe, l'ascendant et Vénus وال numéro تاعها. Et elle sera différente, elle sera unique. Elle sera unique. علاش tu n'aimes pas être unique? انا j'adore être unique. واش قلت لكم بال début حتى وين بدلت هضره؟ Scorpion علاش عنده ال confidence مما جات عم لكم ماشي هكذاك باك تجيه ال confidence. زعما هاد le signe, l'ascendant هذا عنده la confiance, هذه هي le trait de caractère تاعو اللي معروف بها, la confiance. بصح هو علاش il cherche pas la validation? Pourquoi? Parce que tellement qu'il a été jugé, ou tellement que le scorpion, l'ascendant scorpion, ascendant, je précise, ascendant. Parce que ماشي كيف كيف le signe solaire, ascendant scorpion. ملي يكون صغير وهما الناس. يجوجيوه هكذا، يشوفوه يديروا له ticket. انا ملي كنت صغيرة يجوجيوني الناس، ملي كنت صغيرة ما كنت نعرف والو كانوا يجوجوني déjà. الحليب تاع ماما مازالو هنا، كان صغيرة 15 ans، 15 ans في عمري هذاك، بديت نكبر هكذايا جوجاوني، داو لي ticket. First coming out، خرجت للدنيا la première fois، فوف خبطوني بتيكيات ولصقوا لي تيكيات هذوك. Toute ma vie، toute ma vie عايشه في هذيك الجزائر، الناس تجوجي فيا بلي انا دايرة هكذا وانا ما كنتش كاع دايرة كيما كانوا يقولوا. عايشه بواحد ال ticket عطاوهولي هما، they labeled me parce que they labeled the people تماك، حطوا لي هكذا في واحد la case بلي انتي مورينا، انتي جاية هكذا، انتي انسانه هكذا، فيك هكا انتيا. Alors انا ما j'ai compris parce que انا au début quand j'étais jeune je me justifiais، كنت نقول لهم non، لا لا، انا ماشي هكا، non، انا ماشي هكا. Et j'ai essayé tout le temps de me justifier, tout le temps, tout le temps. زعما وحده تقول تخاف تقعد معايا parce que تخاف على صاحبها، ولا زعما هكا تخاف نديهولها، نبان بلي انا ندي، ولا زعما عفسه هكذا، زعما هذا un petit détail. انا نبدا نقعد معاها نعطي لها بلي انا خاطيني، بلي non، نفهم وعلاش. ومن بعد كي كبرت فهمت بلي j'ai pas besoin de le faire، j'ai pas besoin. خمي كيما تحبي، I don't give a shit. Je l'ai compris avec les expériences, avec l'âge. ما علاباليش si c'est trop tard, parce que دوكا كبرت. Mais en tout cas, je l'ai compris. Mais كي كنت صغيرة it was another vibe. ماشي كاع هكذا. كنت نجوستيفي روحي. Parce que tellement الناس يشكوا فيا ويديروا لي ticket هكذا ويهضروا عليا ويقولوا هذه فيها، هذه دايرة باينه، دارت هكذا، وانا كنت ما درت والو. يهضروا عليا، تلحقين هضره، نروح نبدا نجوستيفي، نبدا نقول non، انا خاطي انا. علاه؟ خمي كيما حبيتي. ما تفهمت بلي je m'en fous. خمي كيما حبيتي، حبيتي تشوفيني بهذا المنظور، it's your problem, it's not mine. Je me suis détachée من la vision تاع الناس. La validation, je la cherche plus, je cherche plus à être validée par les gens. كل واحد كيفاش راح يفاليدي. donc نقعد نستنى يفاليديوني كاع، ما راح نكملوا حياتنا كاع نقعدو نستناو في la validation. Donc j'attends plus, je m'en fous. خمم عليا بلي انا je suis tac, je suis toc, je suis tic, je m'en fous. Je le suis, ok, no problem. If you want me to be like that, I will be. It's fine. هذه هي. Je l'ai compris. Mais avant, non. Avant كنت صغيرة ما نعرفش كاع، كنت بعدا كنت غير نجوستيفي في روحي كي البهلولة. Non, il faut apprendre à... Tu t'en fous. ما بالكش بالناس. Merci Maria, merci ma chérie Lola, merci. Parce que الناس ماهيش حيرحموك، الناس يحبوا يشوفوك كيما راهم حابين هما يكازيوك، يحطوك في الاخر تاعهم هما على حسب ال niveau تاعهم هما. Alors des fois تلقاي روحك في ال niveau ماشي تاعك، تهبطي، وكي تهبطي ما تعرفيش تعومي في الغرقه مع الحلالف. يحطوك في الغرقه مع الحلالف، ça marche pas. انا ما نعرفش الغرقه، طلعيهم كيما النسر، النسر كي يطلع الغراب يطلعوا الفوق، يطلعوا في السما. هذاك النسر كي الغراب يحب يلعب معاه، زعما هو نسر والغراب يسي يزهرو، يقول لك هيا ولا غنسي نصمطلو، يبداو يجبدو يجبدو، يزيد يديروا les problèmes كيما حنا شوية يدير problème. نسر يقعد غير طالع، يطلع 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 حتى وين يلحق ال level وين الغراب ما يقدرش يتنفس، يطلق automatiquement، يطلق parce qu'il pourra pas résister là-haut, c'est pas son domaine، ماشي البلاصة ديالو. ما يلقاش روحو الفوق، يلقى روحو لتحت. هكذا كاين عباد هكذا، خليهم من تحت وين يلقاو روحهم. ما تطلعي طلعيهم، سي طلعيهم، ما تهبطيش انت لعندهم. كي تهبطي désastre، تتوسخي تتوسخي. وانا صارت لي plusieurs fois، les anciennes abonnées ما على بالهم، وسخت روحي plusieurs fois. انايا كنت نريبوندي عباد ماشي تاوعي. ماشي تاوعي, désolée, non. لو كان ماشي انستغرام ما تتلاقايش كاع بيا toute ta vie. Jamais تهضري معايا لو كان ماشي السوشيال ميديا. On est même pas, on est, شوفوا, on n'est pas de la même génération, on n'est pas du même niveau social. دارنا وداركم ماشي كيف كيف. ما عشتيش وين عشت انا, بلاصه اللي عشت فيها انا ما كبرتيش فيها, ما قريتيش وين قريت, ما درتيش وين درت, ما رحتيش vacances وين كنت نروح انا vacances كي كنت صغيره. Donc y a aucune chance باش تلاقاي بيا à l'époque. تلاقيتي بيا نهار جا هاد السوشيال ميديا وطم كاع العباد المليح والدوني, وخلطنا كاع في blender, حطنا كاع كيف كيف, عشينا تخلطنا. ال problème في l'énergie هادية تاع كي تخلطي مع العباد, toujours هذاك اللي ماشي مليح هو اللي يمد l'énergie تاعو, parce que الحاجه اللي مليش مليحه هي القاصحه. دوكا كي تحكمي un parfum, تحكمي بارفان وتحكمي خريه حاشاكم, شكون اللي قاصحه اكثر, الخريه ولا البارفان؟ الخريه تغم القلب. ال parfum, malgré que ال parfum يريح ضربه قاصح يشد, الخريه قاصحه على البارفان. الحاجه ماشي مليحه toujours فايحه على الحاجه مليحه, مدوده على الحاجه. Donc الحاجه اللي ماشي مليحه هي تغم, هي اللي overpowering. ال power يولي له الخماج, jamais يكون الحاجه المسقمه toujours. هذه قاعده ديروها في حياتكم, l'expérience تاعي تقول هكذا. كي تبدا يدسروك, يهبطوك ال niveau تاعهم, تفوحي معاهم, ومن بعد الناس يولي يشوفوا فيك كيما كانوا, كيما هما, تولي تباني كيما هما, كنتي ماشي كاع كيما هما. Parce que علاش حبطتي ال niveau تاع؟ Il fallait pas répondre. What the fuck. كان زعما كانت عندي l'énergie et la puissance et la knowledge هذاك الوقت, knowledge, la connaissance باش ما نريبونديش. ها واش قلتي؟ شكون انتي؟ Who are you? نعرفكش. نتوما تكتبوا لي تقولوا لي مورينا نشوف واش قال. شكون who؟ كيما امينيم نهار قالوا قال لهم who, يقولوا اسمها, يعطوا له اسمها, who اسمها who, قالوا okay, فهموا باللي ما who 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 هو هو who who c'est هو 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 who who who. لازم تخليهم يهو and don't answer them back never again, baby, never. تحبطي مع الحلالف تحت, توسخيط في الغرقات. هما يعرفوا يلعبوا في الغرقة, كابرين في الغرقة, كابرين في الغرقة. هما تاعهم الغرقة ماشي تاعك. انتي كنتي الفوق تحبطي لتحت. وين تقعدي؟ وين راكي؟ ما تغلطيش, قعدي الفوق حنونة. Don't mix up, تخلطيش الزبل مع الفوحة الخماج, laisse tomber, non. غلطة كبيرة هذيك, غلطة العمر, بصح مليح, c'est comme ça qu'on apprend. لو كان ما تاخديش الضربة jamais تتعلمي, jamais تتعلمي. الضربة تتعلميها كي تاخدي الضربة. Les bébés كيفاش يتعلموا يمشيو؟ كيفاش يتعلموا حاجة بلي سخونة؟ لازم يحرق روحو, لازم يطيح, لازم يقيس روحو باش يتعلم بلي هذيك non, danger, هذا c'est un danger, il faut pas que je m'y approche. C'est comme ça que les bébés apprennent, ماشي يتعلموا هكذاك برك. تقدريش تتعلمي زعما تسمعي هضره برك تتعلمي, لازم تجرحك, لازم تقيسك وتغطسي في هذاك ال problème وتذوقيه, tu goûtes, après tu vas connaître, tu vas savoir et tu vas apprendre. هذه هي الدنيا. With the hard way. هذه تاع hard way, c'est very Scorpio, parce que Scorpion jamais يتعلم الحاجة easy. Ascendant Scorpion يتعلم الحاجة toujours, حوسوا عليه وتشوفوا, يتعلم بدرابي واعرين, ماشي درابي ساهلين. Surtout كي يكون عندك زعما انا. La maison 12, 12e maison. عباك معناتها 12e maison؟ حياتي كاع الاعداء، حياتي كاع هكذا، الله غالب, c'est comme ça, j'ai compris. دوكا je vais plus ما نزيدش نخالط وما نزيدش نتصر. هذه هي، على بيها انا ما نتصر ما نخالط، ما نسحقش. ما تصرينيش، ما تصرينيش، تحوسيش تصريني كاع. J'ai pas envie نتصر انايا، خلاص. شغل وحده مره ما واش قالت لي هكذاك، قالت لي اه، قلت ما تصرينيش، ما تصرينيش. ما تخلعت، شوكات، شو قالت كيش ريبوندات لي هكذا. ويت نريبوندي هكا دوكا. Malheureusement زمان كنت نحشم، زمان كي زعما ديري لي ضربه هكذا نقول لك شغل هكذا ما نقدرش، نحشم نريبوندي، نقول عيب. Non, دوكا ما تصرينيش اختي، non. نحط لك ال boundaries، نحط لك ال limits، نقول لك بلي هذه ما تجوزيهاش، هذه ما تجوزيهاش. انا je suis comme ça, désolée ma chérie، بالضحكه، I'm sorry darling, non. ما تقول يقولك yeah, she is rude. انا في الخدمه تاعي par exemple وحده صارت عفسه هكذا، رحت لعندها، قلت لها listen to me، قلت لها listen to me darling، قلت لها next time ما تزيدش تعاودي واش درتي اليوم. قلت لها انا ما تزيدش تصريني هاد الصاره هاديه. ما قالت لي لا لا ما كنت. قلت لها listen to me second time، قلت لها ما تزيدش تصريني تصارى اللي تصرتيني بها اليوم، the last time. قلت لها المره الاخرى، قلت لها المره الجايه، قلت لها الا شتي la façade تاعي اللي ماشي مليحه، قلت لها لومي غير نفسك. Parce que كاينه وحده تاني تخدم معانا، premier jour كي شافتني بنت لها عقله، قاعده نقصر معاها وانا هكاك صح، قصرت معاها الضحك الضحك الضحك، ومره غلطت معايا درت لها واحد الطنطان، و من بعد قالت لي ما كنتش نستنى فيك، انت عندك هاد la façade. قلت لها غير استناي كلش من عندي انايا، قلت لها غير surprise surprise، قلت لها استناي surprise surprise. قالت لي premier jour بنتي لي ماشي كاع هكذا. قلت لها ايه، قلت لها premier jour، قلت لها كيفاش تعامليني كيفاش نعاملك، عامليني مليح نعاملك مليح، تعامليني زعما بتستيت وهذاك نعاود نرجع لك triple. C'est comme ça, j'ai appris à le faire en fait, avec l'âge et avec les expériences j'ai appris. قبل ما تضربيني نضربك، قبل ما تعشي بيا نفطر بيك، c'est comme ça. نفطر بيك قبل ما تعشي بيا، puisque راني شايفاتك حتفطري تتعشي بيا العشيه نفطر بيك. ماشي انا اللي غلطت، ماشي انا ظلمتك، انتي بديتي، that's it. انتي بديتي، انا سبقتك، وعلاش زعفتي؟ وكاين تاني عباد انتي صاحبتها تقول لك انتي صاحبتي ونحبك ونحبك ونحبك، بصح ما لازمش تكوني خير منها. تبداي تولي خير منها برك ديرونجيها. لازم انت okay راكي مليحه، you are the best، بصح you stay هكذا، تقعدي تحت، the best لتحت. بصح une fois تبداي تفوتيهم شويه برك يعاودوا يخبطوك، يغبروا، ما يزيدوش كي يهضروا معاك، يجبدوا روحهم، يخافوا، يقولك دوك non non هذه ما لازمش تفوتنا، هاي نسيو كيفاش نهبطوها، هاي نسيو نحطموها. يروحوا يدعموا العباد اللي راهم يهضروا هضرتك، يسرقوا لك كلامك، يدوا لك حاجتك ويطلعوهم زكاره فيك، parce que يحبوك، يحبوك تقعدي تحتهم، à condition تقعدي تحتهم، ما تفوتيهمش وما تلحقيهمش، that's it. كي تفهمي كاع هادشي هذا واش ديري بيهم هاد العباد؟ Seriously, واش ندير بيك انايا في حياتي؟ Blocage، نبلوكيك directement، انا block block out of my life. شغل هذاك ال jouet هذاك اللي يطير هكذا، تعبزي قفله يطير هكاك، نطيرك من حياتي، ما تجيش كاع تدوري معايا، خلاص c'est fini. نفيق لك مره هكا بلي فيك louche، نحيك من حياتي كاع عيتيك وما تجيش كاع تصريني. واش ندير بيك؟ À quoi tu sers en fait تبلوكيني؟ ما تحقش blocage، انايا ما عندي ما ندير بيك. انا حياتي كاع بال blocage، عبادي بلوكيو فيا. كنت قاعده معاهم شغل هكا نفورسي في روحي، نفورسي نفورسي، معليش، عيب حرام، عيب عيب حرام عيب. Après j'ai compris que لا عيب لا حرام، لي بلوكيك dégage، même تكون فاميلتي dégage. كاش كاع ما عنديش كاع les limites، ما عنديش كاع les limites انايا، خلاص. فاميليا نبلوكيك، فاميليا شتي، فاميليا فاميليا تكوني غلطه معايا نبلوكي جدك. مش تجي تهضري معايا، même الدم تاعي كيما تاعك. Non، تغلطي، c'est bon، tu peux pas. واش ندير بك؟ واش ندير فيك؟ لا، نحطك معايا باش انت تقبيلي حياتي وانا نشوف فيك. علاش نجيب الهم لعمري؟ باينه نحيك. بصح كاين ناس يفورسيو على روحهم parce que يخافوا الهضره تاع الناس، يخافوا منا، عيب، حرام. هادي انا ما هادو كاع نحيتهم خلاص. Changement de style, changement de rythme. مانيش نحس روحي bien، حاسه انا مرض encore une fois. انا الغربه اللي قصحتني. Oui, peut-être الغربه، peut-être c'est autre chose. L'astrologie تانيت، قلت لكم زحل كي يعاود يولي في الثلاثينات تاعكم، à peu près 27 ans، 27، l'âge de 27، 28، 30 à peu près، يولي في هذاك la période عندكم، يسموها عودة زحل. عودة زحل، Saturne يعاود يولي كيما نهار زدتو. نهار زدتي كان Saturne في بلاصه، ومن بعد كي تلحقي قريب 30 سنه، 27، 28، هذيك la période، Saturne يعاود يولي لهذيك البلاصه كي نهار زدتي، parce que يدير les tournées Saturne، 3 سنين، 3 سنين، عامين ولا je sais pas شحال يقعد في جهه حتى يعاود يلحق وين كان نهار زدتي. كي يلحق وين كان وين نهار زدتي، يدير لك un test في البلاصه هذيك اللي عندك فيها زحل، يصرى لك un changement في حياتك في البلاصه اللي عندك في زحل. انا comme عندي زحل في العلاقات، انا كي قفلت 27 من تم بداوني الضرابي الكبار على العلاقات، ومن 27 وانا العلاقات غير désastre. وزحل ما يطلقكش، il va pas te lâcher حتى وين tu apprends ta leçon. الا تطولي كيما انا طولت، جاز de 27، 30، 34، وانايا مازالني حتى 34 باش تبدلت. انايا 34 باش فهمت. قبل 34 كانوا يعاودوا يصراو لي les mêmes ضرابي، les mêmes يعاودوا يتعاودوا، la même. هذوك يقولك التشافي، ماشي كاع التشافي، c'est l'astrologie. كذب عليك. Saturne يعاود يولي هو يدلك هكذا. لازم تفهمي la leçon. كي تفهمي la leçon تاعك، il va plus te donner de tests، ما يزيدش يدير لك les tests خلاص. انا par exemple كان يقول لي ne fais plus confiance، ما تزيديش تدخلي عباد في حياتك، ما تامنيهمش، ne donne plus، ما تمديش. انا نمد، انا كي كنت في ال début نمد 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 لك كلش، نقسم معاك شغل كيما انا واش نمد لروحي نمد لك. وراكو شاهدين les anciens abonnés اللي كانوا يعرفونا من ال début. ماشي زعما حكايه نحكيها لكم، ني لو كان زعما واحد ما يعرفنيش ولا يقول تكذب. هاكو نتوما شفتو étape par étape، وانتوما اللي تشوكيتو اكثر مني. كاين les abonnés تشوكاو اكثر مني، انا ما تشوكيتش كيما نتوما. كاين اللي تقول لي سمحي لي بعدا هكذا هكذا، à ce point وجههم صحيح، وجههم صحيح. Et j'attirais toujours la même chose، les mêmes personnes، j'attirais le même schéma. سبحان الله، la même chose تتعاود حتى وين انا قلت وشنو ال problème؟ Qu'est-ce qui se passe؟ Pourquoi j'attire toujours la même leçon؟ Pourquoi؟ يا اخي انا normalement خلاص. Non، après j'ai compris. ما تدصريش. انا عندي زحل في بيت العلاقات، بيت 12، بيت الموت، الاعداء الخفيين، les ennemis cachés. عندي les ennemis cachés اللي تكرهني بصح تضحك لي في وجهي. عندي بزاف في حياتي. انا هكا ربي خلقني، الله غالب. Je vais pas changer les choses، je pourrais pas، j'aurai toujours ça. J'ai compris. Quand tu comprends ta carte، tu comprends ta vie، tu vas fonctionner par rapport للاخر ديالك. انا كيف فهمت بلي عندي زحل في البيت 12، jamais ما حن يخلصوا لي les ennemis هادو. هادو زعما تضحك لي في وجهي، تقولي نحبك ويا اكو شفتو. Même abonnée، une fois abonnée، ماشي une fois، صرات لي 3 fois مع des abonnées، 3 fois abonnée نقصر معاها، نريبوندي لها، نهضر معاها وهي تقطع فيا ailleurs، حتى وين بعثت لي الاخرى les voice message. Choc، le choc. كيفاش؟ À ce point انتي تضحكي معايا في وجهي، تضحكي معايا ومن بعد تقطعي فيا en privé، تقطعي فيا en privé. دارت فيا حاله، laisse tomber. وشنو c'est pas toi؟ J'ai pas compris. خرجت عليا هضره وقالت لهم oui انا مورينا نقصر معاها، وانا صح نقصر معاك بصح ما نقصرش معاك la vie privée. هذه ما عنديش من زمان، من زمان. انايا ملي كنت في عمري 19 ما زدتش امنت البنات، ما نحكي لهمش حياتي الشخصيه، parce que في 19 صرات لي حكايه من تم j'ai compris. ماما قالت لي بالك تحكي صحاباتك، ما كاش صحابات، صحابتك تديلك اي حاجة عزيزه عليك تديها لك، تشوفك عندك حاجة تحبيها تديها لك، تسي تديها لك، des fois تقدر des fois ما تقدرش، بصح تسي. تشوفيها سيات une fois liquider جدها، liquider direct، تجي كتحاولي تفهمي اللي انا ليكيديتهم. Après تماك j'ai compris 19 ليكيديت العباد، 19 بلوكيت عباد en real life، بلوكيتهم في real life يا جدك. بصح كي نعرف عباد زعما دوكا بخدمة ولا j'avais toujours ما درتش la même chose كيما في la vie privée، mais ما نحكي لهمش حياتي الشخصيه، هادي jamais درتها. هادي d'ailleurs شفتوهم كي يسيو يضربوني jamais عندهم صحيح، toujours يضربوا بال faux، يبانو كي البهالل. هادي تقول هضره، الاخرى تقول هضره، الاخرى تقول، كل واحد باش يقول هضره. كي يحبوا يضربوني jamais يضربوني بحاجة صحيحه، و toujours نخرج لكم خرجه روس. هما يهضروا هكذا وانا نخرجهم خرجه هكا، راكي تكذبي، شغل باينة تكذبي. Donc هادي خلاص مفروغ منها، انا ما نحكيش la vie privée، mais je donnais trop، je donnais، كنت نمد. Par exemple نمدلك je te partage، نمدلك les abonnés بزاف، نتلاقى بيك نعطيك les parfums، نتلاقى بيها نعطيها les cadeaux، je sais pas، هكا نحسها شغل كيما انا ولا كيما اختي. هي non، ماشي اختك وماشي انتي، هادي ماشي انتي ماشي اختك. مدي روحك ومدي اختك تاع الصح، اختك تاع الصح مدي لها معليش. Il faut jamais faire ça. Tu as bien fait. Eh, تستاهل. علاش ما راهمش حابين يستعرفوا بهذا العلم ويقولوا باللي زائف وغير قائم على التجربة؟ أنا فهمتكم وعلاش، لو كان تبعي لي live تاعي لو كان فهمتيني، لو كان فهمتي وعلاش ما مش حابينه. شوفي العلوم هادوما تاع ال numérologie astrologie كامل، الكتابات تاعهم تاع المسلمين ماشي العرب، المسلمين، المسلمين القدامى اللي كانوا أهل العلم هما اللي خرجوا هاد العلوم. La numérologie c'est فيثاغور.